السلام عليكم. رانا ان شاء الله في شهر رمضان، راه ندير لكم جديد غير جديد ان شاء الله. كاين مفاجآت بزاف، راه نزور تقريبا دايرة راس الواد كامل، وما ننساوش ولاد براهم، ولاد تبان، من جهة تكستير، لوازي، تسرى ان شاء الله انا نزوركم بعيسى ان شاء الله. وما ننساوش لحبابنا طمله، دوار عياط كما العادة، و surtout زلابجي تاع ولاد براهم ما ننساوش، رانا نزوركم وكم ان شاء الله. وثانيا ما ننساوش الجوامع وكل راح نزورهم وراح ندير des photos، وان شاء الله ندير لكم انا البوم تاع رمضان كامل ان شاء الله، يخرج la fin تاع رمضان. هيا السلام عليكم.